السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة شهوة سهومة. اليوم نقدم لكم واحد الطبق تقليدي 100%، وهو الرفيسة بالحرشة اللي كنحتاجوا ليها. دجاجة كاملة كنكون سبقت وحيت ليها جلدة وغسلتها بالحامض والملحة. عندنا هنايا قبطة ديال الربيع، 5 ديال البصلات مشلضين على هذا الشكل يكونوا متوسطين، معلقه صغيره من البزار، معلقه صغيره من الزعفران بلدي او الكركم، معلقه صغيره من القامه ديال الدجاج اختياريه، معلقه صغيره من سكينجبير، الملح على حسب الذوق، والسمن اللي كيبغي يديرو. هنايا عندنا 4 فصوص تاع الثومه والحلبه. عندنا هنايا الزيت البلديه نص كاس كيف هذا، وشويه ديال الزيت الروميه، وعلى بركه الله. هنايا كما قلت لكم درت 4 فصوص ديال الثومه، هنايا درت سكينجبير عاشق صغيره، هنايا قلنا عاشق صغيره ديال لقامه الدجاج وكنقول بانها اختياريه، هنايا عاشق صغيره ديال الزعفران البلدي، عاشق صغيره ديال البزار، والملحه على حسب الذوق. وكندير غنجيب شويه الماء، نجيب شويه الماء نديرو هنايا ونخلط هادشي كامل. هذه غير باش الدجاجه تاخذ القامه مزيان. كنحيدو هاد هادشي ما عندنا ما نديرو به، وكنشدو الدجاجه كنخليوها ترقد من نقولوا قليله ساعتين ترقد باش يدخل فيها داكشي مزيان. وفي هذا الوقت هذا غنوريكم المقادير ديال الحرشه ونوجدوا الحرشه مع بعضياتنا ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. في الحرشه ديال الرفيسه هادو هما المقادير كالتالي: عندنا نص كيلو ديال السميده رقيقه ونص كيلو ديال السميده غليظه، الملحه، 7 غرام ديال الخميره الكيماويه، عندنا كاس العنبه ديال زيت العود زيت بلديه، عندنا 2 عواشق كبار ديال زيت الروميه، وعندنا الزعتر، وعندنا الماء العجين باش نلموا العجينه. على بركه الله كنخلطوا هادشي كامل. كنديروا الزيت البلديه وكنتبعوها ب2 عواشق كبار ديال الزيت الروميه بحال هكا. من بعد كنشدو الزعتر سبق لينا وسخناه، وكنحكوه ما بين وسط التعليب ديالنا. صافي هادشي اللي يكفينا، ونبداو نبسو. وملي نبسوها كامله نبداو نديرو في الماء. هاد الحرشه ما كتحتاجش تدليك، غير نجمعوها وصافي. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كاع خدا الزيت، كاع السميده خدات الزيت وكتشم ريحه زوينه مع الزيت العود والزعتر، ريحه كتشهي. مازال ما طابتهاش. وكنبداو نديرو في الماء بحال هكا، وكنبداو نجمعو فيها، نمسو ونجمعو باش ما تكونش معجنه لينا. احنا سالينا العجين ديال الحرشه، كنقسمو هذه كنقسموها على جوج
واش غنقسمها على جوج. كنشدو هادي الطرف الاول و كنكونوا درنا المقله، درنا فيها السميده باش ما تلصقش لينا، و كنبداو نديرو. اللي عندها المقله مسدوده من الجنابات تقدر ديرها نيشان مع المقله. هكا السمك ديالها ما تجيش رقيقه. هكا ندير جوجات قد هكا. هكا من بعد نشد كوردون ونبدا نتقب فيها باش هاد التقيب هذا كيعاونها على انها تطيب من الداخل مزيان. ونخليوها دابا غنديروها فوق العافيه، غنخليوها حتى نحسوا بها انها طابت من الجهه الاخرى، من هاد الجهه الاولى، عاد نقلبوها باش طيب من الجهه الثانيه. وملي نحسوا بها شدات نبقاو ندوروا فيها بشويه بشويه بحال هكا باش طيب من كاع الجوانب. دابا انا غنديرها طيب وندير الثانيه طيب، وغنوريكم الشكل النهائي ديال الحرشه ملي غتطيب. دابا ملي خلينا الحرشه طيب كان ساعتين باش رقدت الدجاج، قلنا المينيموم ساعتين، هادشي اللي باش نوجدوها. كنديروا الدجاج ديالنا كنديروه هنايا من بعد ما درنا بطبيعه الحال الزيت البلديه الزيت الروميه. نديروا هادشي اللي بقى هنايا وكناخذوا واحد شويه من البصله اللي عندنا باش تقلى مع الدجاج. ناخذوا غير شويه قيمه بصله كامله كنديروا واحد شويه تاع السمن، كترش شويه تاع السمن وكنخليو الدجاج يتقلى. ملي غيتقلى غنرجعو من بعد باش نشوفوا شنو غنديرو ابري. رجعنا لكم ملي كان نخليو الدجاج يتقلى بحال هكا بحال هكا كما كتشوفوا. هذيك البصله حتى هي نزلات، هو تقلى مزيان، خدا النقامه مزيان. كناخذوا هذاك اللي قلت لكم خليته قبيله كنخلطوه، كنديروه في الجناب كيكون الماء سخون، و كنزيدوا القبطه ديال الربيع و الحلبه كنديروها في كميثه بحال هكا شي الرزيمه كما كنقولوا ليها. كنديروا فيها الحلبه وكنسدوها مزيان كيف كتشوفوا. كتسدوها مزيان بحال هكا وكنديروها حتى هي، وكنشدو نديرو الماء في الجناب كنكبوه الماء سخون، كنديرو بحال هكا وكنزيدو هذيك البصله كامله. كنزيدو البصله كامله وكنحاولوا ندخلوها في الجنيبات باش كلشي ياخذ البنه بحال هكا. وكنزيدو الماء حتى كندربوا هذيك
كنزيدو الماء سخون حتى كندرجو البصله كامله بحال هكا. هكا كنسكتو عليها كنسكتو عليها بحال هكا مزيان وكنخليوها كنخليوها لمده نقولوا 50 دقيقه ونرجعوا باش نشوفوا كيفاش غتجي من بعد. ها نتوما كما كتشوفوا الحرشه ديالنا طابت على هذا الشكل هذا. كيف ملي كنبغيو نقردوها كنشدوا هذه ديال العود، كنشدوا هذاك اللوراني تاعو وكنبداو نديروا ليها بحال هكا كيفاش كنديروها باش دير مزيان بحال هكا. كنقردوها على هذا الشكل هذا. نخليو بحال هكا. هي كيفاش كتبان لكم باقا سخونه. وملي كنساليو الدكرات ديالها كنخليوها كنكمدوها بالسربيته وكنديروا عليها الا قدرنا نديروها كنكمدوها بهذا ونديروها في ميكا باش تعرق عليها وما تقصاحش لينا. دابا انا سديتها بحال هكا. نشد السيلوفان ولا كانت عندي ميكا نغطي بها وغنغطي هاد البلاصه كامله، نغطيها مزيان باش تصهد وما تصحصحش لينا بحال هكا. وغنخلي دابا درت الحرشه الثانيه ديالي طيب. ملي غنطيب غندير ليها نفس الطريقه، غنزيدها على هذه، غنقردها نفس الطريقه وغنسيلوفانيها بحال هكا بحال الطريقه بحال هذا الشكل وغتبقى بحال هكا حتى نديرو الطبق النهائي باش ما تقصاحش لينا الحرشه. ونتابعوا الوصفه ان شاء الله. من بعد ما سالات الدجاج في الطياب غنخرجوا لهذا الشكل هذا. دابا غنبداو في العنصر الثالث اللي غيصادف الرفيسه ديالنا وهو العدس. هذا كنشلوه وكنخليوه يترقد شويه في الماء مسخون. من بعد كنحيدوا ليه الماء، كنغسلوه مزيان، كنحيدوا ليه الماء. دابا زدت ليه الملحه بزار وشويه لقامه ديال الدجاج غنزيد ليه الماء. نرويه بهذا، ما غنديرش ليه الماء ديال الماء عادي، غنرويه وغنخليه يطيب في هذا الروا هذا. دابا غنديروه يطيب، غنخليوه حتى يطيب بالزربه، نخليوه حتى يطيب. ومن بعد نتلاقاو في الشكل النهائي ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال الرفيسه ديالنا بالمراحل ديالها. هذا هو الشكل النهائي. نتمنى هاد الوصفه تكون نالت اعجابكم ونتمنى من كل قلبي انكم تجربوها، راها لذيذه بزاف. ما تنساوش ديروا مشاركه وديروا جيم لهذا الفيديو الى عجبكم، ولا عندكم شي تعاليق مرحبا. والى اللقاء في وصفه مقبله ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.